السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافيه. المهم غنشارك معكم هاد l'ardoise، هذه الصراحة زوينة وبزاف الناس يعني ما كيتعمدوش يشريوها لوليداتهم لانه ما كيتسوقوا لهاش، وكاين حيتاش ما معروف، هي معروفة الصراحه، غير دابا الناس ما كيشريوهاش لوليداتهم، يعني اكثر كيشريو ديك ديال الطباشير وال feutre. المهم انا بعدا كنصحكم بهذه. هذه صراحة خديتها لبنتي غير لو ديت عجباتها وبغات تاخذها، وتا انا راه ما كنتش كنفكر زعما باش ناخذ لها هذه تقرا بها، خديت لها غير العادية بال feutre صافي كتكتب بهذيك. ومن بعد ملي خديت لها هذه صراحة لقيتها عملية وزوينه بزاف، وش غنقول لكم، يعني فيها ايجابيات اكثر من السلبيات، واخا ما فيهاش السلبيات صراحة بزاف. السلبيات اللي فيها غير انها هكا بحال دابا منين كتكتبي، ملي بغيتي تكتبي مثلا شي كلمة كبيرة هكا ما كتساعش، ولا مثلا شي phrase هكا ما كتساعش فيها. هادشي اللي كان. وما هي صراحة زوينة، عندها القلم ديالها، هو هذا هو القلم ديال، بلاتي نجبدو. كي كتشوفوا البنات هذا هو القلم ديالها. من هنا هكا كتمسحي ضرب الشا، هانتوما وما بقى والو. هنا البنات من هنا كطفيها وتشعليها، من هاد البلاصة هادي كطفى وتشعل. المهم صراحة هي بنتي غتكتب قدامكم دابا وتشوفوا صراحة كتابه كتجي فيها زوينة، وكنصح بها الامهات يشريوها لوليداتهم لحقاش احسن من هذيك ديال الطباشير. الطباشير صراحة كتكرفس الوليدات وكتوسخ لهم حوايجهم، خصوصا الطباشير ديال الالوان. وزيد عليها هذا كاين اللي عنده الوليدات اللي عندهم الحساسية من الطباشير ولا من ال feutre. هذه صراحة عملية زوينة بزاف. نكمل لكم بعدا السلبيات ديالها. السلبيات هو انه مثلا لا كتبت شي جملة ولا شي كلمة وخطات في شي حرف، يعني خصها تضطر انها تمسح كل شيء. دابا انا غنوريكم منين غتكتب. دابا هي بنتي كتكتب بحال دابا الا خطات في شي كلمة راه خصها تكي على هاد اللعيبة هادي، خصها تكي على هادي غيتمسح كلشي، يعني ما غاديش يتمسح غير داك الحرف اللي خطات فيه، غادي يتمسح كلشي. هذا هو الصراحة الحاجة اللي ما عجبتنيش فيها. اما هي صراحة عملية وزوينه بزاف، ونتمنى ان شاء الله تاخذوها الوليدات. هذا انا درت هذا الفيديو خفيف ظريف غير باش نبارطاجي هذه الفكرة مع الناس، كنت كنكتب وانا الناس اللي كيشوفوني هاد اللوحات وما كيزعموش ياخذوهم الوليدات. هانتوما ما تشوفوش بزيمي تكاديه باش تمسح؟ لا ماما ما بغيتش نمسح، لا غير نوريهم وديك الساعة تعاودي كتبي. ما بغيتش. D'accord هاينو بلاتي راه سادينا تلقاها من هنا. ماما ما بغيتش تسدي. شفتوا؟ هاي دابا هذا هو المشكل ديالها، ملي كتكتبي شي حاجة كتمسح كاملة. حاولي ديري شي رسمه ضيقه هكا رسمي. D'accord ماما. ياك كتبي هكا داكشي عشوائي، كتبي عشوائي. ماما خليني نرسم. هانتوما الصراحة حتى الرسم راه زوينة والله الا فاش المهم انا كنشوف بنتي ملي كتكون كترسم كتكون مرتاحة فيها، كترسم على خاطرها، وحتى منين كتكون كتكتب القلم كيسعفها في يديها، ماشي كيبقى يتعكس معاها ولا كتجي مع هاد ال tableau lisse، يعني كيما رسمات كتجي رسمه. المهم البنات هادشي اللي كنتمنى ان شاء الله يفيدكم هاد الفيديو ماما ولو غير بالقليل، وسمحوا لنا يعني هاد الفيديو راه بلا مونتاج بلا حتى شي حاجة، كما صورتو كما غادي نحطو. وشكرا لكم بزاف على المشاهدة.